اي تحدثنا القابس. الددسن ذي. نعم. لابو مرداع. وش التحدي؟ لا تشدها مره. لا التحدي ها يركب الصندوق. كيف؟ من هنا من هنا اصل كيف؟ من هنا؟ نعم. تكفى يقول لك الددسن. هم من كلام. اسمع ترى الرجال شهود. هاته والله العظيم ان يجي الرجال. تكفى يا ابو مرداع. من وين؟ كيف تبي كيف؟ الو ترى يركب صندوق. تكفى يا عبود. ايوه تكفى يا عبود. تكفى يا عبود. عبود لا تساعد لا. الو حاله ايوه تكفى يا عبود. تكفى. ولك الو عبود. الو من هنا والله سهله. تقدر يا عبود والله تقدر. الكفارات تمسك فوق. وذب عمرك ذب عمرك. ولك الو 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 عبود تكفى كذا. ولك الو تكفى. الو ما يجي ما بحل. والله ما ولك الو الو يموت. ولك الو الو انا ابو ذا